السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة انتصار مريم. كنتمنى تكونوا بألف خير وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديالي، ولا كنتي اول مره كتكتشفي القناه ما تنسيش تنضمي للعائله ديالنا والضغط على زر الاشتراك باش توصلي بجديد الوصفات. فيديو اليوم غادي نشارك معكم حلوه بمناسبه العيد المولد النبوي، حلوه اللي هي اقتصاديه بعجنه وحده. غادي نخرجوا 4 الاشكال اللي كيجيو راقيين لا في المنظر ولا في المذاق. كتعطينا واحد الكميه اللي هي كثيره، اكثر من 180 حبه بمكونات اللي هي بسيطه وما كتعداش 30 درهم. غادي نحصلوا كيف قلت لكم على 4 الاشكال اللي مختلفين لا في الشكل ولا في المذاق، واكثر من 180 حبه ديال الحلوى. مكونات بسيطه، طريقه سهله. غندوزو مباشره للمقادير. غادي نحتاجو عندي هنا 2 كيسان ديال العنبه ديال السكر سنيده او السكر خشن. غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الزيت نباتيه. دائما كناخذوا العبار بالكاس ديال العنبه. انا هاد الكيسان عندي نفس القياس الكاس ديال العنبه. كنحتاجو 2 قطع ديال الجبن المثلث، 250 غرام ديال الزبده المارغرين او ممكن تعوضوها بالزبده النباتيه الخاصه بالاكل. كنحتاجو 3 حبات ديال البيض يكونوا بدرجه حراره المطبخ. غادي نحتاجو خميره من وزن 7 غرام وساشي ديال الفاني من وزن 7.5 غرام. وغادي نحتاجو السر ديال هاد الحلوه تاعتنا وهو هاد الخليط ديال الكوفغيت او الباستا اللي كنعرفوا. عندي انا بالنكهه تاع الفاني، خديتها كدير 3 دراهم وطحنتها. وغادي نحتاجو 4 المعالق ديال مايزينا او النشا. هنا خديت واحد القصريه، ممكن ديروا اي اناء عندكم كتخدموا فيه، ودرت 3 حبات تاع البيض، ضفت عليهم 250 غرام ديال الزبده. وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. درت قبيصه تاع الملحه وضفت هنا كاس الاول ديال السكر سنيده. وغادي نخلط المكونات مزيان حتى كينسجموا ليا. وهاد الزبده هذه ضروري البنات خاصها تكون بدرجه حراره المطبخ باش هكا تجينا ساهله وما تمحلناش ملي نكونوا كنخدموا فيها. ضروري النجاح الحلوه تاعتنا ما تخدموا المكونات مع بعضياتهم مزيان مزيان. ومن بعد غادي نضيف الكاس الثاني ديال السكر. وضروري كيف كنقول لكم ما تخدموا المكونات مزيان حتى كينسجموا وكيذوب لينا هذاك السكر وهذوك الحبيبات اللي كيكونوا في الزبده كيذوبوا، يعني كنحكوهم مزيان. هنا ضفت عليهم ساشي ديال الفاني وضفت 2 قطع ديال الجبن المثلث اللي كيعطيو الحلوه تاعتنا واحد المذاق جد هائل ومميز. ومن بعد ضفت 2 كيسان ديال الزيت وغادي نخدم المكونات مزيان. علاش كنقول لكم البنات كل حاجه خدموها مزيان وعطيوها حقها هكا باش تنجح لينا الحلوه تاعتنا. وملي نبغيو نشكلوها ما تطلقش لينا الزيت نهائيا، لان بزاف تاع المبتدئات اللي كيخدموا الحلوه كيصايبوا الحلوه ما كيخدموهاش هكا في الاول، فملي كيبغيو يشكلوها كتطلق ليهم الزيت وكتجي الحلوه ناشفه. الا خدمنا كل مكون وعطينا حقه فكونوا متاكدين بان الحلوه ما تطلقش لكم الزيت نهائيا. وغادي تشوفوا معايا نتوما من خلال الفيديو ملي غنكون نشكل في الحلوه ما غتطلقش ليا الزيت. هنا من بعد ما خلطت جميع المكونات ضفت عليهم هذيك الكميه ديال باستا او الكوفغيت اللي شديتها وقطع طحنتها مزيان، اللي قلت لكم كتعطي واحد المذاق جد هائل للحليوه تاعتنا. وضفت عليهم 3 معالق كبار ديال مايزينا او النشا. وعاودت خلطت جميع المكونات. ومن بعد بديت كنضيف الدقيق. هاد المكونات اللي درت معكم هزوا ليا 850 غرام ديال الدقيق قد والدقيق ضروري النوعيه اللي خاصه بالحلويات وكيكون مغربل. بالنسبه للقياس اللي عطيتكم انا البنات بقيت كندير نضيفو بالتدريج حتى حصلت على القوام اللي بغيت تاع العجين. كيف كتشوفوا كتكون العجينه مرخوفه رطبه وفي نفس الوقت ما كتلصقش باليد تاعنا. نتوما غديروا الدقيق وكتبقاو تضيفوا بالتدريج حتى تشوفوا، لان كاين الدقيق اللي كيتشرب. واخا انا عطيتكم القياس مضبوط ولكن كاين الدقيق اللي كيتشرب وكاين الدقيق اللي لا، وكيبقى على حسب الحجم ديال البيض تاعكم واش كبير ولا صغير. غير ما تضيفوش الدقيق كامل دفعه واحده باش هكا العجينه ما تقصحش ليكم. هنا كيف كتشوفوا خديت العجينه تاعتي بعد ما جمعتها قسمتها على 4 الكويرات اللي كيكونوا متساويين. الجزء الاول ضفت ليه معلقه كبيره تاع بودره الكاكاو وراس معلقه ديال القهوه سريع الذوبان. وهنا غادي نضيف 2 معالق كبار ديال دانيت او ياغورت ديال الشوكولا. هاد الحلوه البنات اللي بالياغورت وبالنسكافي او بالقهوه سريعه الذوبان وبالكاكاو كتجي هائله في المذاق تاعها. اما الجزء الثاني فضفت عليه معلقه كبيره ديال الكوك او جوز الهند ومعلقه صغيره ديال النكهه تاع الحامض كيتواتاو مع الكوك مزيان وكيجيو بنان بزاف.
والجزء الثالث ضفت عليه معلقه صغيره ديال نكهه الكراميل. اما الجزء الرابع فخليته هكاك بالنكهه تاع الفاني. صافي هنا كل جزء شديته خدمتهم مزيان حتى دخلت فيهم هذوك النكهات. كيف كتشوفوا معايا كنحاول نخدمهم. بالنسبه للخليط الاول مع ضفت عليه ياغورت ديال الشوكولا، فجاتني العجينه شويه ترخفات لي ولات جاريه. ضفت عليه معلقه ديال الدقيق الابيض وعاود جمعت العجينه. اما هذا ديال الحامض والكوك فما احتاجش ليا الفورس نهائيا او الدقيق، صافي جمعته غير هكا. هذيك المعلقه تاع الكوك هي اللي كجمعته لينا، وهذا حتى هو غادي نجمعه بلا ما نضيف عليه الدقيق نهائيا، غادي غير نخدمه مزيان. وكل شكل كنخدمو كنلفو في البلاستيك حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. من بعد كنوضعهم في الثلاجه وكناخذ الكويره اللي غادي نخدم بها مباشره هي اللي كنخرجها من الثلاجه. صافي وغادي ندوزو هنا نشكلوا الاشكال تاعنا ديال الحلويات اللي اختاريت غادي نشاركهم معكم، اللي كيجيو رائعين البنات، لا في الشكل ولا في المذاق تاعهم، كيجيو من اروع ما يكون. وكيف قلت لكم شي حاجه اللي هي سهله وبسيطه. هنا بالنسبه لهاد الكويره الاولى اللي درت فيها كاكاو والنكهه ديال القهوه، فغادي نحتاجوا ليها هنا بابيض تاع بيضه اللي خديته وحليته مزيان بواحد الفورشيط. وغادي نحتاجوا الجنجلان ابيض، ممكن اللي ما متوفرش عليه يعوضوا بالجنجلان العادي البلدي ديالنا، او تعوضوه بالكاوكاو كونكاسي او باللوز افيلي، يعني على حسب اللي متوفر عندكم. انا هنا عندي جنجلان بيض وصراحه كيعجبني في الحلوى، كيجي زوين. انا من عشاق ديال الجنجلان، اي حاجه فيها الجنجلان كتعجبني. وحتى هذه بالجنجلان خديت العجينه تاعتي درتها كامله كويرات القياس ديال 10 او 11 غرام في كل وحده. من بعد كندوزهم هكا في البيض تاع البيض، وغادي ندوزهم في الجنجلان بهذا الشكل هذا. والاهم انهم كيعطيونا واحد الكميه اللي هي كثيره، وكتجينا واحد الحلوه اللي كتجي هشيشه كتدوب في الفم، والمذاق ما نقولش لكم عليه. هنا من بعد ما استفتهم في اللاطه اللي فرشت ليها الورق الخاص بالطبخ، خديت هنا هاد الاله الخاصه بالعسل. كيف كتشوفوا كندير فيها واحد التقيبات وكنعاود نديرهم بالاصبع ديالي غير بشويه، ما كنضغطش باش هكا الحلوه تاعتنا ما كتشققش ليا من الجوانب. في هاد اللحظه الران كيسخن غادي نخليه يسخن مزيان. من بعد ما غادي ندخل ليه اللاطه غنشعل عليه من التحت على درجه حراره 170 حتى كطيب ليا الحليوه تاعتي. ومن بعد كنهبط اللاطه كتشمع من الفوق صافي، وغادي نخرجها. كيكون هذا هو الشكل تاع من بعد ما طابت. كيف كتشوفوا واحد الملاحظه البنات، ملي كتكون الحلوه كطيب كدوز واحد المده ديال 5 تاع الدقائق، كنعاود نضغط عليها بالاصبع تاعي من الداخل، كنبين هذيك الحفيره مزيان صافي، وكنخليها تكمل الطيب تاعها. وكيكون هذا هو الشكل تاعها، كتجي مذاقها زوين بزاف، والجنجلان كيعطي واحد المذاق اللي مقرمش وكتجي بنينه وكتجي هشيشه بزاف. هنا غندوز معكم مباشره الشكل الثاني. خديته هنا درتو في الورق الخاص بالطبخ وهكا غطيت عليه، وخديت واحد اللاك وغادي نطلق العجينه. هنا العجينه تاعتي خصها تكون غليظه شويه، يعني ما غاديش نديروها رقيقه لان الصابلي هذا ما غاديش نلصقو. اختاريت انا هذا المرشم، ممكن ديروا اي طابع عندكم نتوما كيعجبكم، انا هذا الشكل هذا كيعجبني. صافي غادي نقطع العجينه تاعتي كامله بهذا الشكل. كيف كتشوفوا كيجي زوين في الشكل تاعو، ما كيعواش لينا في الفران نهائيا، كيبقى محافظ على الشكل تاعو. العجينه كتجي طريه يعني دغيا كتطلق ودغيا كنشكلوها، ما كنلقاوش شي صعوبه او الصابلي كيعواج لينا في الفران ولا كيتنفخ نهائيا البنات. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي كامله. دائما كنستف واحد اللاطه اللي نفرش عليها الورق الخاص بالطبخ. وكيف كنقول لكم دائما الفران خصو يكون سخون درجه الحراره 170، كنشعلوا عليه من التحت حتى كيطيب. ومن بعد كنهبطوا واحد شويه غير مده تاع 3 او 4 تاع الدقائق كيذهب ليا لونه، وغادي نخرجوا ندوزو دابا مباشره الشكل الثالث اللي درتو بالنكهه ديال الحامض والكوك. هذا غادي نديرو غيش بوند محبوبه الجماهير، صراحه كتجي خطيره بالمذاق ديال الحامض البنات، غير جربوها. هنا كنحاول ندير واحد الكويرات اللي هما صغيورين، القياس تاعهم واحد 14 غرام. صافي غادي ندخلهم حتى هما الفران بنفس الطريقه. دائما الفران كيكون سخون كنشعلوا عليهم من التحت حتى كيطيبوا. وغادي ندوزو دابا للشكل الاخير اللي درتو بالنكهه ديال الكراميل. كيف كتشوفوا هذا الشكل هذا بواحد المرشم اللي هو دائري بهذا الشكل هذا، وغادي نستفو مباشره في اللاطه حتى هو السمك تاعو ما كيكونش رقيق بزاف لان ما نحتاجوش نلصقوه. بالنسبه لهذا الصابلي هذا فكناخذ ابيض تاع البيض اللي بقى ليا من العجينه الاولى،
وغادي ندهن الشكل هذا اللوز كونكاسي او كاوكاو كونكاسي على حسب اللي متوفر عندكم البنات. دائما شوفوا الحاجه اللي عندكم نتوما في البيت تاعكم هي اللي تخدموا بها باش هكا تطلعوا الحاجه رخيصه وتكون اقتصاديه. صافي هنا كانت عندي هاد الكميه تاع اللوز كونكاسي هو اللي كان عندي انا متوفر عندي، فخديته درتو هكا من الفوق. ممكن ديروا حتى اللوز ايفيلي البنات حتى هو كيجي زوين بلا ما تحمروه حيت غيتحمر في الفران. صافي الفران يطيب كذلك نفس الطريقه ديال الحليوات الاولين. وهنا الشكيله تاعي بعد ما طابده كيعطيونا واحد الكميه اللي هي كثيره. ملي عبرت البنات جاتني هنا 5 كيل الحلوى، وبالنسبه للحبات فاكثر من 180 حبه. انا هنا كانت عندي 180 ومنها شي حبات يعني ما عرفتش شحال، فالعدد كيخرج ما بين 180 و 190 حبه، يعني كميه اللي هي كثيره. وكيف شفتوا معايا مكونات اقتصاديه ورخيصه وباشياء اللي هي بسيطه ومتوفره عندنا في البيت. بالنسبه هنايا غادي ندوزو للتزيين ديال الحليوه تاعتنا. فخديت هذا الشكل الاول اللي درته بالنكهه تاع الحامض، وغادي ندوزو هنا في الكونفيتير ديال المشماش اللي درت فيه واحد شويه ديال وضفت عليه قطرات ديال النكهه تاع الحامض وغليته مزيان لان الحلوى عندي بردات. فالكونفيتير خصو يكون سخون، وكندوزها في الكوك. كتجينا واحد الحليوه ديال هاد ريش بوند او محبوبه الجماهير، كتجي خطيره بالمذاق ديال الحامض. صافي وكنزلها في الطبسي ديالها وغادي ندوزو مباشره للشكل الثاني. انا هنا بهذا الصابلي هذا اللي درت فيه اللوز كونكاسي من الفوق، فغادي نخليه غير هكا ما غاديش نزينو لانه مزيان راسو. ممكن تضيفوا ليه واحد الخطوط ديال الشوكولا نوار او الشوكولاط الاسود كيجي فيه حتى هو زوين. انا ما كتعجبنيش الحلوى فيها الشوكولاط بزاف فخليته غير هكايا. اما بالنسبه لهذا الصابلي اللي درته اوفال كنغطسو في الشوكولاط الابيض وكنزينو بالكنافه محمره اللي كتعطيه واحد المذاق زوين بزاف، كيجي مقرمش كيجي بنين. وزينته بواحد شويه ديال الورد الخاص بالحلويات. اما بالنسبه لهذا الشكل هذا ممكن تعمروا بالكراميل تعمروا بالشوكولاط الابيض على حسب اللي بغيتو. انا خديت هنا حب الملوك المعسل وكنقسم كل حبه على جوج صافي وكنوضعها في ديك الحفيره. بغيت هكا نبدل اللون فعطاني هذا الشكل جا زوين وجا المذاق هائل ديالها. صافي وحاولت هكا نديرها في الكويغطات ديال الحلوى. كيف قلت لكم ماشي حاجه بسيطه، ممكن نخرجوا حاجه اللي كتكون راقيه في المنظر تاعها غير بالتاويل وبكل حاجه كنعطيوها حقها. فكونوا متاكدين كل حاجه كتجي زوينه كيف ما كنتمناو. حليوه اللي هي بسيطه اقتصاديه ولكن عطاتني كيف قلت لكم كميه اللي هي كثيره بزاف. 5 كيلو ديال الحلوى البنات وكثر من 180 حبه. حلوه اللي جات راقيه جات بنينه هشيشه كتدوب في الفم. خصوصا البنات هذا الصابلي هذا ديال اللي فيه الكنافه جا واحد المذاق خطير. بالنسبه للناس اللي ما متوفرينش على الكنافه ممكن دوزوه في باللوز كونكاسي، ممكن ديروه في الكوك يعني على حسب اللي بغيتو. ولكن بالكنافه البنات كيجي مقرمش وكيجي بنين بزاف. وهاد الحلوه ديال الكوك حتى هي جات هشيشه وكتدوب في الفم والمذاق ديالها معاها بزاف. كنتمنى الحليوات اللي درت اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا ببارطاج الفيديو مع احبابكم وصحابكم وفي مواقع التواصل اللي تعم فائده. وما تنسونيش من لايكات الفيديو. وبالنسبه للبنات هاد الحليوه دي كيف قلت لكم ما كتعداش 30 درهم. الا حسبتوها درهم بدرهم فغادي تلقاو الثمن تاعها اقل من 30 درهم. شي حاجه اللي هي بسيطه بزاف كتنوعوا بها الطبله ديالكم نهار العيد علاش لا، باشياء اللي هي بسيطه وحليوات اللي هما راقيين وكيجيو لذاذ. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وخليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله.